يا دنيا تركناك وللمصطفى اهتدينا، بنور حبه عشنا ولسنته انتمينا. يا شمس الرحمة يا نبع الهدى، من نورك الباهر القلب ارتوى. يا سيد الأخلاق يا مصدر الحياة، في كل حرف منك رسالة ونجاة. رحمتك تطهرنا تشفي الجراح، وبحبك يا طاهر يزول الكفاح. أنت للناس رحيم وللبشرية نور، أنت حبيب الرحمن في القلب مسطور. بمدينة النور يحلو المقام، حيث تعطر الأرواح ويزول الظلام. ما لي وما للدنيا إذا كان محبوبي رسول الرحمة دائما في قلوبي. قد تركنا الدنيا ولحبك أتينا، فأنت أماننا وإليك انتمينا. يا من بعفوك أسعدت البرية، وبرحمتك كسوت النفس حياتها السنية. يا نبي الله يا خير البشر، حبك في القلب مثل درة تزدهي. صلى الله عليك يا خير من مشى، وسلم عليك ربي ما طار طير وغنى.